فيه 10. الله يسهل امرك، الله يسهل امرك ويفرجها عليك يا ربي. قلت لك هذوك المواضيع انا ملي كنشوفهم تنشوف الاخوان تيهضروا في هذاك الموضوع، تنقول يا ريتهم، يا ريت هذا الموضوع ما يهضروش فيه، لانه ما غاديش يعطيوه حقه كامل. اشنو غادي يعطيوه حقه كامل؟ ما يدافعوش على شي واحد، ما يدافعوش على المراه، على البات والبنت ضد المراه، ولا يدافعوا على، ولا شي واحد كيدافع على المراة قدام البنت والبات. لا، حنا وياك وجميع المسلمين ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي. انت حيت كيدافعوا، هما كيدافعوا دابا هذاك الطرف قاسم بجوج، هذا كيدافع على بات الاب والبنت، ولا كيدافعوا على الام. هما تحت فيهم ما ساهل، تحت فيهم ما زوين، كلهم غاطين من ساسهم حتى راسهم. داك الامور ما كتعالجش بديك الطريقه. وهو اصلا هو اللي قالت يومية احلام، قالت ديوتي، اصلا هو ديوتي من départ. راه ملي كان مع مرتو غير مرتو، ولكن هي حتى هي غلطانه، حيت البنت ما خصهاش تشوه بهذيك الطريقه، ما خصهاش الام كتستعلى بنتها، الام هي السلطة ديال بنتها. الا ما سترتيش بنتك وحتضنتيها وسميتو، ما شكون اللي شحال حبيبه؟ شحال بقى ديال ال live؟ بقات دابا بلا قلت نشوف، بلا قلت انا 10 دقائق. دابا بقى نزيد غير شي 5 دقائق صافي وغادي نمشي. نزيد 5 دقائق حيت خصني 72 60 ساعة، نزيد 5 دقائق صافي. اختي نعيمه، الا كنتي مشغولة غير سيري، الله يجازيك بخير، وشكرا على الدعم ديالك، شكرا لجميع الاخوات، والله يجازيكم بخير ويعطيكم ما نويتو في خاطركم، وشكرا على الدعم ديالكم، على ال like ديالكم والتعليقات ديالكم، والله يسر لكم امركم يا ربي. وما نشدكمش على الاشغال ديالكم ان شاء الله. راه قاسم بغا يطفى. صافي اختي نعيمه، ان شاء الله صافي، بغيت غير نقفل 5 دقائق اخرى وغادي ان شاء الله نسد باش نكمل. درت دابا مشاهدة حاليا في بدء البث المباشر، مشاهدة عندي مجال. صافي اختي نعيمه، الا كنتي مشغولة، كان عندك شي حاجة باش تزوج، الله يسر لك امرك ويفرج عليك يا ربي، وشكرا على الدعم ديالك وعلى التعليقات ديالك وعلى ال like ديالك، وان شاء الله نتلاقى في live اخر ان شاء الله يا ربي. وفرحانه بزاف بزاف بالدعم ديالك، والله ربي اللي عالم بالدعم ديالك انت وبالدعم ديال الاخوات كاملين. انا ملي كنشوف التعليقات في الفيديوهات ديالي او في داك الشوت ديالي، والله العظيم فرحتي لا توصف، فرحتي ما عطيها حتى واحد، فرحتي ما تعطيها حتى واحد. انا كنشوف كنقول هاد الناس، شوف فعلا انا يعني الناس كتدعمني بصدق، يعني الناس دعماني، بغاتني ودعمتني. امين يا حبيبه، حنا وجميع المسلمين ان شاء الله يا ربي. فرحتي لا توصف بالتعاليق ديالكم وب les likes ديالكم والمشاركة ديالكم بالدعم ديالكم يا ربي. الله يسهل امركم ويجازيكم بخير، وان شاء الله نلتقي في live اخر وعند اخت اخرى كما وعدتكم قبل. ومع السلامه، يلا شكرا الاخوات جميعا، شكرا لكم بزاف ومع السلامه.